هل النصاب نحسبوه بالذهب ولا بالفضة؟ نصاب الفلوس نجم نحسبوه بالذهب والفضة، لأن هي تواترت عن النبي صلى الله عليه وسلم، الزوز موجودين. لكن احنا جرت العادة في بلادنا أن نقوموا نصاب الفلوس نتاعنا بالذهب. هذاك علاش ديوان الإفتاء كل عام يخرج لنا مقدار النصاب بفلوسنا نتاع كل عام، يقدرها بقيمة ال 84 جرام ذهب اللي حكينا عليها. لما الإنسان عنده ذهب وفلوس ما فماش إشكال، لأن الفلوس تتقوم بالذهب، فتحسب هكا ولا هكا تلقى نفس النتيجة. الإشكال وين؟ لما الإنسان عنده شوية فضة في الدار واجبة فيها الزكاة. لو أنا عندي مثلا 300 جرام فضة اللي هي نصف نصاب، لأن نصاب الفضة قلنا 600 جرام، ولا لما أنا عندي 10 ملايين فلوس يولي عندي نصف نصاب من الفلوس، فنصف نصاب فلوس ونصف نصاب فضة نولي توجب عليها الزكاة. في حين لو نقاومهم أنا بالقيمة 300 جرام فضة مش يجيبوا 1000 2000 دينار، معناها المجموع مش يكون في حدود 11 ولا 12000 دينار اللي هو بالقيمة ما يوصلش للنصاب. معناها فما ناس قيمة الأموال نتاعها ما توصلش للنصاب، ولكن مع ذلك تخضع للزكاة، لأن عندنا جزء من الفضة وجزء من الفلوس.